السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أعزائي متابعين قناة الرياضيات مع أيمن عبد الله، وسؤال أولمبياد الرياضيات، وهذا السؤال من اليابان. أوجد بدون آلة حسب العدد المفقود. معنا هنا جذر تربيع الثمانية، أسفله جذر تربيع الثمانية، جذر تربيع الثمانية بتساوي 2 أس كام؟ المطلوب إيجاد هذا الأس، يعني هنا المفروض 2 معروفة، أس كام بقى؟ طبعا يمكنك تثبيت الفيديو ومحاولة إيجاد الحل بنفسك. على بركة الله نبدأ مع بعض عرض الفكرة وعرض الطريقة، لكن رجاء اللي بيشوفنا لأول مرة يشترك في القناة ويفعل زر الجرس ليصله كل جديد، والباحث على أسئلة أولمبيات الرياضيات الدولية والعالمية يجدها في قوائم التشغيل في قائمة بعنوان أولمبيات الرياضيات. نبدأ الفكرة والطريقة. طبعا قبل ما نبدأ في الحل معنا هنا شوية أشياء نود إن احنا ننوه عليها. طبعا انت عندك إن التمانية دي بتساوي 2 في 2 في 2، يعني 2 أس 3. جميل جدا. وطب جذر 8 برضو كمان بيساوي ايه؟ بيساوي جذر 4 مضروب في كام؟ في جذر 2. يعني بيساوي ايه؟ جذر الأربعة بيساوي 2. هنا جذر ايه؟ 2 جذر 2، يبقى جذر 8 بيساوي 2 جذر 2. طيب نبدأ تنظيم المسألة بالصورة التالية. يبقى هنا الجذر التربيعي معايا اهو. التمانية دي هنكتبها الأول باتنين جذر 2 جذر 3 مضروبة في الجذر التربيعي للتمانية دي، برضو هنقول 2 جذر 3، 2 جذر 3 في. ناخد بالنا ممكن ان احنا هنكتب بقى الاخيرة دي جذر 8 دي هنكتبها بالصورة دي 2 جذر 2، 2 جذر ايه؟ 2. تمام، لان طبعا احنا ثبتنا اهو ان دي بتساويها، يبقى في 2 جذر ايه؟ جذر 2. وايضا احنا كمان بنقول هنا ان جذر الاتنين دي بتساوي ايه؟ جذر الاتنين ده عبارة عن 2 اس ايه؟ نصف، 2 اس نصف. يعني هنا دي بتساوي، نعمل على شرطة او علامة الجذر بتاعتنا 2 اهي، جذر 2 اس 3 مضروبة في ناخد بالنا دي 2 أس 3. جميل، مضروبة في 2 لوحدها يعني أس واحد. هنا في حالة الضرب بنعمل إيه؟ بنجمع الأسس. يعني هنا نعمل إيه؟ نكتب 2 أهي أس كام؟ 3 و1 4. فهمت الفكرة بتاعتها؟ مضروبة في جذر الاتنين دي ممكن نكتبها بالصورة دي 2 أس نص، يبقى 2 أس إيه؟ نصف. وهنا أيضا برضو لو كان معانا جذر التربيع الاتنين تربيع، دي التربيع دي هتروح مع الجذر دي بتساوي كام؟ بتساوي 2. طب ولو معايا 2 أس نصف الكل هنا تربيع، دي بتساوي ايه؟ بتساوي الاتنين أس نصف مضروبة في 2، يعني بتساوي، نختصر الاتنين دي، الاتنين اللي هنا مع الاتنين اللي هنا، يعني هتطلع في الآخر معايا باتنين. طب هنا الأربعة وهنا النص، ده الأسس طبعا. طب 4 هنا زائد النصف دي بتساوي كام؟ بتساوي هنا الأربعة ده هتخليها 8 على الاتنين. جميل، عشان نخلي المقام زي المقام اللي هنا، زائد هنا دي 2 اللي هي النص، يعني بتساوي المقام هنا 2، 1 و8 كام؟ 9. يعني إذا 4 زائد النص بتساوي كام؟ بتساوي 9 على الاتنين. فبالتالي هنا دي بتساوي، نعمل الجذر التربيعي رمز الجذر هنا معاك 2 أس كام؟ أس 3، أول واحدة أهي مضروبة في، خلي بالك من فضلك هنا هنكتب كام؟ 2. واحنا اتفقنا الأربعة زائد النصف عملناها هي بتساوي كام؟ 9 على الاتنين. يعني إذا دي 9 على كام؟ على الاتنين. واحنا طبعا كان في هنا جذر تربيعي، بدل الجذر بنعمل مكانه ايه؟ الكل أس ايه؟ الكل هنا أس نصف، هنا الكل أس نص. وفي نفس الوقت منساش برضو ايه؟ رمز الجذر بتاعي اللي موجود هنا. ليه؟ لأن هما 3 جذور كما ترى أمامك عشان تبقى عارف. دي بتساوي جذر التربيعي أهو 2 أس 3 مضروبة في الاتنين أهي. وناخد بالنا بقى المقامات هنا 2 في 2 4، يعني مقام 4، و1 في 9 يكون الناتج 9 فوق.
طيب هنا دي 3 وهنا دي 9 على 4، يعني 3 زائد التسعة على الأربعة، دي بتساوي كام؟ المقام معاك هنا 4 وهنا 3 في 4 ب12 و9 21، يعني إذا هتطلع معاك 21 على كام؟ 21 على الأربعة. يبقى إذا دي بتساوي جذر تربيع أهو 2 أس 21 على الأربعة. طب أنا عايز أتخلص من الجذر التربيعي، بسيطة جدا، الاتنين دي بتساوي 2 أهي أس 21 على الأربعة، الكل أس إيه؟ 21 دي على الأربعة، الكل أس إيه؟ نصف، الكل أس نصف. طب دي بتساوي كام؟ بتساوي الاتنين زي ما هي أهي، مفيش أي مشكلة، وبتضرب هنا ضرب عادي لأن دي ضرب كسور. 1 في 21 يبقى دي 21 على 2 في 4 بكام؟ ب8. يعني اللي أنت كنت محتاجه اللي هو عليه كان إطار باللون الأحمر 21 على 8، يعني إذا هنا الكسر ده أو الأس ده يكون 21 على 8. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.